يا حسين اي حاجه هنا يا ابو حسين ب 100 جنيه يا حسين. اي حاجه ب 100 جنيه. بص عادة ورقه يا ابو حسين، اي حاجه ب 100 جنيه ومش عامل خفاض ولا عامل، بس حاجته حلوه الصراحه الراجل ده. فاحنا عاوزين نشوف الراجل ده نعمل له عرض ولا بقول لك ايه بس اعمل عرض منين؟ انت عاوز الحاجه بكام؟ ب 10 جنيه بس كده. وانت يا اسطى اجيب لك احلى لعبه. تعالى ابو حسين هنقول له الراجل ده يا ابو حسين. خلاص كده بقت 10 جنيه. اصلا يلا بينا. هناخد يا ابو حسين. عاوز ايه؟ السلام عليكم. اتفضل يا عايزين الشنطه دي بعد اذنك يا صاحبي. لم يابا اللي انت عاوزه يا باشا. انت عاوز ايه يا حسين؟ خد يا خد باشا. يا باشا. امسك يا انا باشا. هجيب نتيجه لامي يا ابو حسين. هات له الدبدوب ده. امسك واد الدبدوب اهو. عناية حاضر. حبيب قلبي. بس كده. عايز حاجه على تانية؟ فكرة عايز حاجه تانية يا عايز 100 حسين؟ 100. حبيب قلبي انت عامل عروض جامده اقسم بالله العظيم. عايز طب ايه؟ عايزين نجيب حاجه تانية للعيال. بص اهو حلو الفانوس ده رمضان. رمضان دخل علينا. قرب علينا ماشي زي العسل. ادي كام كده؟ ادي واحد. امسك كده امسك ادي واحد. ادي اثنين. ادي ثلاثه. ايوه. استنى كل واحد. وانا جايب لك شنطة. لا حلو كده هناخدهم كده بايدينا. ماشي. بس عايزين واحده ثانيه بس لعبه ثانيه اي لعبه كده معلش. تاخد المبخرة الحلوة اللي انت ست الحبايب. الله اكبر بص المقبره حلوه جميله. بص قد 55 اهي 50 جنيه اهي. خد امسك يا باشا. ايه ده يا باشا ده؟ ايه ده يا باشا ده معلش. انت كاتب يا عم بره يا باشا اي أي حاجة حاجه ب 100 جنيه. ب 10 100 جنيه اي حاجه ب 10 جنيه انت كاتبها ايه بره؟ ايه اللي قال لك كده؟ تعالى يا صاحبي. تعالى مين قال لك كده يا ايه يا باشا تعالى كده. تعالى يا حبيبي تعالى. تعالى ايه؟ اي حاجه ايه يا جدعان؟ ايه؟ 10 مين اللي عمل دي؟ لا يا انت باشا عليك كده يا باشا بقول لك ايه بقول لك ايه امسك كده كده ماشي يا باشا. يلا تجري يلا